كيفت يا ابو ايمي؟ كيفت؟ اللي حصل لرجالتك ده عبره لاي حد الشيطان يبقى عطر له في دماغه انه يلعب مع مجدي تختوخ. اطلع يا ابو ايمي اتكلم. اطلع اتكلم معايا راجل لراجل. ما تطلع يا ابو ايمي. سعادتك عايز المعلم سعد ابو ايمي؟ ايوه. سعادتك ده مش هنا. الهنجر مش اللي بعدينا؟ لا اللي بعديه. امال هنا ايه؟ هنا عوض لصيانه السيارات. اسف. يلا يا رجاله. بتاسف للرجاله. انت تمام؟ مش هنجر ابو ايمي كان جنب الكشك شمال؟